السلام بنات، هذا فيديو جديد مع سلمى. فيديو ديال اليوم وقعت بواحد المشكلة كبيرة كبيرة كبيره. شنو هي؟ انا نوريكم شنو هي، وبغيت تاخذوا تجربه اللي انا تحطيت فيها وما كنتمنى شي واحد يتحط فيها. انا هاد الايامات كنت حضاره وكنت عامله في البال ديالي بان عنجبد اللبسه ديالي وغنحضر بها، ودابا غنوريكم شنو وقع في هاد اللبسه هادي. هاد اللبسه هادي انا ما كانش عندي الوقت باش نخيط les strass، يعني كنت لصقتو قلت بيدمن انا نخيطو حتى نحضر ونسالي الحضور وديك الساعة نخيطو. ملي ساليت الحضور نسيت اللبسه ديالي وطويتها ونزلتها في الماريو. ملي جبتها دابا كنتفاجئ، اجي تشوفوا كيفاش رجعت هاد les strass هذا. شوف كيفاش، مع انا عندي شوية ديال البرودة. شوف موطع ديال les strass، ها هو طاير، هذا طاير بلا لباس بلا حتى شي حاجة، ها هو طاير. ها هو. الناس اللي كيقولوا يمكن ما نخيطوش الحاجة غير نلصقوها، ها هو هذا طاير. شو الحاجة اللي بالخيط والابره كيفاش كتبقى. هذه ها هي طايره، هذه ها هي لصق معايا سيبورات حتى هما ما خيطتهمش غير لصقتهم، ها هما كاملين طاروا. شوفوا هنايا اللصق غير هو بقى باين، لان هادشي كامل غير ملصق. هنايا حتى هنايا ها هو les strass. يعني تحطيت في واحد الموقف لا يحسد عليه والله الا. وبغيت نعمل لكم ها هما، ها نتوما كتشوفوا، بغيت نعمل لكم هذا الفيديو هذا باش البنات اللي عكزوا او ناويين يعكزوا بحالي وشوفوا النتيجة وانتم عتعرفوا. ولهذا ملي تخيط هاد المرة les strass تعملوا باللصق ضروري باش تخيطوا. انا كان عندي الخدمة ديال الناس بزاف، يعني انا خليت الحاجة ديالي وسبقت الناس، وفي الاخر هانتوما شنو وقع لي. هاد التجربة هذه ان شاء الله غتبقى في البال ديالي ونعملها دائما في بالي. كنتمنى تكونوا استفدتم هذا الفيديو هذا، مع فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا.